بسم الله الرحمن الرحيم. قناة وصال أردو منبر دعوي أصيل تدعو إلى الله على بصيرة بالحكمة والموعظة الحسنة، وتجادل أهل الأهواء والفتن بالتي هي أحسن، وهي مرآة صافية تعكس الواقع بحلوها ومرها، وتقدم للشعوب المؤمنة ما ينفعهم في دينهم ودنياهم وصلاح أمرهم، كما أنها تكشف عن الوجوه الكالحة لأهل الفتن والأهواء والإرهاب من الطائفيين وممن ينهبون ثروات البلدان ويقطعون الطريق على مصائر الشعوب المنكوبة. قناة وصال أردو بيت إسلامي صالح، مدرسة دعوية حكيمة، شارع يؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، جامعة تنموية حداثية، مسجد توحيدي ترفع مآذنه صوت القرآن عالية إلى أرجاء الكون. قناة وصال أردو ليست إلا شاشة قرآنية تعرف المشاهدين بحبيب رب العالمين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ومنهجه في الحياة، وتدعو إلى محبة أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. قناة وصال أردو منبرك نحو معرفة الحقائق التي زورتها الأعلام الفاسد، فهي تقف في وجه الظالم المعادي للإنسان، كما أنها تقف أمام دعاة الفتنة والإرهاب من الروافض التكفيريين والقاديانيين الضالين والعلمانيين المفسدين وغيرهم من المذاهب الهدامة التي تعادي القرآن ورسول الله صلى الله عليه وسلم والإنسان. قناة وصال أردو تحب لك أيها الشيعي والقادياني والتائه في بحر الحياة الممسوخة كل الخير، فتضع يدها في يدك لتخرجك من براثن الجهل إلى نور الإيمان، ومن مخالب ذلك المخادع الذي ينهب أموالك ويهتك عرضك باسم المذهب وحب أهل البيت أو التنوير الزائف. قناة وصال أردو تحبك أيها المسلم الكريم، فتفتح عيونك على آفاق من المعارف كانت خافية عليك، وتبصرك بالقرآن الذي أنزله الله دستور حياة للبشرية، وبالرسول الأمين الذي أرسله الله رحمة للعالمين وأمرنا باتباعه واتباع خلفائه الراشدين المهديين، وبحب صحابته الذين ناصروه وفدوه بأموالهم وأرواحهم. قناة وصال أردو ليست إلا فطرتك الإنسانية، وقد عادت إليك لتذكرك بنفسك وبالهدف الذي خلقك الله من أجله. يا أيها الإنسان الذي يحب الخير والإصلاح، أنت فرد في أسرة وصال أردو، فساهم في إيصال دعوتها إلى جميع من تتمنى لهم الخير. أنت منا ونحن منك، وكلنا جنود رب العالمين. هكذا بدأت وصال أردو خطابها، وأثبتت في أيام معدودات أنها صوت الفطرة السليمة، فهرعت إليها جميع أطياف المجتمع بآذان صاغية وقلوب واعية، متمنية لها مزيد التوفيق والنجاح. دعوات المشاهد الكريم وتشجيع العلماء الصادقين والدعاة المخلصين حركت في الشباب العاملين همما زرعت ثمرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. 150 فيلما دعويا، 80 خطبة ومحاضرة للعلماء، 25 برنامجا إصلاحيا وتنمويا، 300 فيلما قصيرا في تصحيح عقائد الرافضة، 10 أفلام وثائقية
عن المخططات الإيرانية وأنشطتها الطائفية في باكستان. 20 فيلما وثائقيا عن المؤامرات الصفوية في كل من اليمن وسوريا والعراق والبحرين والسعودية. 5 أفلام وثائقية عن فلسطين وبورما. 25 برنامجا عن المهتدين. 10 كليبات في الحمد والمديح النبوي. 15 برنامجا علميا عن حياة الصحابة ونبذ الشبهات التاريخية. 30 برنامجا رمضانية. 150 فواصل أخلاقية. 60 برنامجا قرآنيا. 100 برنامج في الحديث النبوي الشريف. أيا رباه، هذا جهد المقل، فبارك فيه واجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تدع للرياء والسمعة إليه سبيلا. ईमान की किरण, हिदायत की शमा, रिसाल उर्दू।